يبلغ طول الأمعاء الدقيقة حوالي 7 أمتار. يبلغ طول الأمعاء الدقيقة حوالي 7 أمتار. يتراوح الإنتاج اليومي الطبيعي للعاب بين نصف لتر ولتر ونصف. يتراوح الإنتاج اليومي الطبيعي للعاب بين نصف لتر ولتر ونصف. يحمل الشخص البالغ في المتوسط حوالي 4 أرطال من البكتيريا في جسده. يحمل الشخص البالغ في المتوسط حوالي 4 أرطال من البكتيريا في جسده. تدور الأرض حول نفسها بسرعة تزيد عن 1600 كيلومتر في الساعة. تدور الأرض حول نفسها بسرعة تزيد عن 1600 كيلومتر في الساعة.